بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا وسهلا بكم من جديد، فيديو جديد ودرس جديد. هنشرح النهاردة تابع التوازي وكيفية إثبات أن مستقيمان متوازيان. الجزء الأخير في التوازي هندسة الصف الأول الإعدادي. بدأنا الحصة اللي فاتت وشرحنا التوازي وعرفنا أساسيات التوازي سواء في تبادل أو تناظر أو تداخل، واتفقنا مع بعض إن لازم المستقيمان يكونوا متوازيان، وشرط أساسي يكون قاطعهم مستقيم ثالث. ولو حصلوا مستقيمين متوازيين وقطعهم مستقيم ثالث بستنتج إن كل زاويتان متبادلتان متساويتان في القياس، وكل زاويتان متناظرتان متساويتان في القياس، وكل زاويتان متداخلتان وفي جهة واحدة من القاطع متكاملتان، يعني مجموع قياسهما 180 درجة. وعشان الكلام ده يحصل لازم يبقى المستقيمين متوازيين وفي مستقيم ثالث قطعهم. ده كده ملخص سريع اللي احنا قلناه المرة اللي فاتت. النهاردة هنكمل في التوازي. هندرس ايه؟ هناخد ايه في التوازي النهاردة تاني؟ هنشرح النهاردة كيفية اثبات ان مستقيمان متوازيان. تعالى كده نبدأ واحدة واحدة. كيف تثبت أن مستقيمان متوازيين؟ يتوازى المستقيمان إذا قطعهما ثالث، يبقى لازم الأول يبقى في مستقيم ثالث قاطع لهما، وحدثت إحدى الحالات الآتية، يعني حالة واحدة بس من الحالات اللي احنا هنقولها، مش شرط الثلاث حالات يحصلوا، حالة واحدة تكفي. إيه هما الحالات اللي قال عليها؟ قال لي لو لقيت زاويتين متساويتين في القياس وهما في وضع تبادل، أو لو لقيت زاويتان متساويتان في القياس وهما في وضع تناظر، أو لو لقيت زاويتان متكاملتان يعني مجموعهم 180 درجة وهما في وضع تداخل. لو لقيت حالة من الثلاث حالات تقدر تقول على المستقيمين إن هما متوازيين. تعال نشرح أكتر بأشكال هندسية عشان نفهم الموضوع أكتر. لو أنا عندي مستقيمين، مستقيم اسمه أ ب ومستقيم اسمه ج د، وفي مستقيم ثالث قطعهم اسمه ه واو، هل يا أستاذ المستقيم أ ب بيوازي الجيم د؟ قال لي هو مش مديني الكلام ده في معطيات المسألة، هو عايزني أثبت إن الألف ب بيوازي الجيم د. فأنا عيني بتبص على الأرقام اللي معايا على الشكل. هو مديني قياس الزاوية اللي هنا ب 120 درجة وقياس الزاوية اللي هنا ب 120 درجة. طب ما يا أستاذ الزاويتين دول كده بالتبادل حرف زد، ما أقدرش أقول هنا بالتبادل حرف زد، أنا أقدر أقول ان الزاويتين دول في وضع تبادل، الزاويتين دول في وضع تبادل، لان كلمة بالتبادل او بالتناظر او بالتداخل لازم تيجي ورا توازي، لكن هنا مفيش توازي. يبقى انا بقول ان الزاويتين دول متساويتان في القياس وهما في وضع تبادل. في الحالة ديت اقدر اقول ان أ ب يوازي الجيم د. يبقى انا هنا هقول له ان قياس زاوية أ ل م بتساوي قياس زاوية د م ل بتساوي 120 درجة وهما في وضع تبادل. يبقى استنتج من الكلام ده ان الألف ب يوازي الجيم د، ودي الحالة الأولى من حالات إثبات التوازي. طب الحالة الثانية يا أستاذ بيقول لي هل ألف ب يوازي الجيم د؟ تعال اما نشوف. هو مديني الزاوية اللي هنا اللي عند اللام ديت ب 80، والزاوية اللي تحت هنا عند الميم ب 80. لو لاحظت يا أستاذ إن الزاويتين دول عاملين لي مع بعض كده حرف اف مقلوب. الزاوية اللي هنا اللي تحت الخط بتساوي الزاوية اللي هنا اللي تحت الخط، لأن دي ب 80 ودي ب 80، يعني متساويتان في القياس وهما في وضع تبادل. يبقى أنا أقدر يا أستاذ أقول بما أن قياس زاوية ب ل م بتساوي قياس زاوية د م واو بتساوي 80 درجة وهما في وضع تبادل، يبقى إذن هستنتج إيه؟ إن الألف ب يوازي ج د. ألف ب يوازي ج د. الحالة الثالثة بيقول لي زاويتان متكاملتان وهما في وضع تداخل. يعني لو لقيت زاويتين متكاملتين مجموعهم 180 درجة والزاويتين عاملين لي مع بعض وضع تداخل، في الحالة دي برضه استنتج ان في توازي. بمعنى
لو جيت بصيت هل ألف باء يوازي الجيم دال؟ قال لي تعالى لما نشوف. انا مديني الزاويه اللي هنا ديت ب 70 اللي عندي اللام، والزاويه اللي عندي الميم تحت هنا ب 110. هل لو جمعت الزاويتين دول هيدوني 180؟ فعلا يا استاذ، ده ديت ب 70 زائد 110 يديني 180. ولو لاحظت ان الاثنين عاملين لي مع بعض حرف اليو، يعني دول مجموعهم 180 درجه وهما في وضع تداخل، يبقى بناء على كده استنتج ان الالف باء يوازي الجيم دال. طب هكتب الكلام ده ازاي؟ هقول له بما ان قياس زاوية باء لام ميم زائد قياس زاوية دال ميم لام بتساوي 70 زائد 110 هتساوي 180 درجة وهما في وضع تداخل، يبقى إذن ألف باء يوازي الجيم د. وبكده أقدر أثبت التوازي لو لقيت أي حالة من الحالات الثلاثة. لو لقيت زاويتان متساويتان وهما في وضع تبادل فإن المستقيمان متوازيان. لو لقيت زاويتان متساويتان وهما في وضع تناظر يبقى المستقيمان متوازيان. لو لقيت زاويتان مجموع قياسهما 180 درجة وهما في وضع تداخل يبقى المستقيمان متوازيان. طب ما نطبق في أمثلة أكتر عشان نفهم درس النهاردة أكتر. مثال: في كل مما يأتي وضح لماذا يكون ألف باء يوازي الجيم د. تعال نبص على الشكل ده. هل الجيم د هيوازي الألف باء؟ قال له هما بيوازوا بعض، بس عايزك انت تقول له على السبب اللي هيخليهم يوازوا بعض. مبدئيا يا أستاذ هبص على الشكل والمعطيات بتاعت الشكل وهمشي ورا المعطيات هلاقي نفسي وصلت للحل. بمعنى هو مديني ان الزاويه اللي هنا بتساوي الزاويه اللي هنا. عرفت منين؟ لان العلامه اللي هنا زي العلامه اللي هنا، يبقى دي ب 29 يبقى دي زيها ب 29. طب الزاويه كلها يا استاذ تبقى بكام؟ تبقى ب 29 زائد 29 هتديني 58 درجه، يعني كلها ب 58 والزاويه اللي هنا كلها ب 58 والاتنين عاملين لي مع بعض حرف زد. يبقى اقول له بما ان قياس زاويه ج بتساوي قياس زاويه ج الف باء بتساوي 58 درجه وهما في وضع تبادل، يبقى اذا ج د هيوازي الف باء. يبقى السبب اللي خلى ج د توازي الف باء او الف باء توازي الج د ان قياس زاويه ج كلها بتساوي قياس زاويه الف كلها وهما في وضع تبادل. مسألة رقم 2: هل الألف باء يوازي الجيم د؟ ولماذا؟ تعال نشوف. قال لي يا أستاذ الزاوية هنا بتساوي الزاوية اللي هنا، دي ب 56 يبقى دي زيها ب 56. لو جمعت الزاويتين مع بعض هيدوني 112 درجة، يبقى زاوية ألف كلها ب 112 وزاوية ج ب 68. قال لي يا أستاذ لو جمعت ال 112 وال 68 هلاقيهم 180. 112 زائد 68 هلاقيهم بيدوني 180 درجة، وبالتالي الزاويتان مجموعهم 180 وهما في وضع تداخل، يبقى إذا الألف باء بيوازي الجيم د. طب تعالى نكتب الكلام ده. يبقى أقول له بما أن قياس زاوية باء ألف ج الزاوية كلها باء ألف ج زائد قياس زاوية ج بتساوي، تعالى نكتبها تحتها هنا، 112 زائد 68 بتساوي 180 درجة وهما في وضع تداخل، يبقى إذن ألف باء يوازي ج د. كلام جميل جدا وبيتهيألي كده واضح أكتر. طب تعال نشوف مثال كمان عشان نفهم أكتر وأكتر. مديني الشكل اللي قدامي ده إن الزاوية كلها ب 130 وهنا زاوية باء ب 65، وبيقول لي هل ألف باء ده بيوازي الجيم د ده ولماذا؟ مبدئيا يا استاذ هو مديني هنا الزاويتين بيساووا بعض والزاويه الكبيره كلها ب 130، يبقى هقسم ال 130 عليهم هما الاثنين يديني الجزء ده ب 65 والجزء ده ب 65. طب ما يا استاذ ده كده الموضوع واضح خالص. انا عندي يا استاذ كده حرف اف جاي بالشكل ده، تمام؟ الزاويه اللي هنا ب 65 ولقيت ان الزاويه اللي هنا برضو ب 65 اهي، زاويه باء ب 65 وزاويه د ج ه برضو ب 65، يبقى كده دي تحت الخط ودي تحت الخط عاملين لي مع بعض وضع تناظر وبيساووا بعض، يبقى استنتج من هنا ان الالف باء بيوازي الجيم د. يبقى اجي هنا اقول له بما ان قياس زاويه باء
بتساوي قياس زاوية د ج ه بتساوي 65 درجة وهما في وضع تناظر، يبقى استنتج على الكلام ده إذا أ ب يوازي ج د. مثال 2 مديني الشكل اللي قدامي ده، وركز في الشكل ده كويس جدا لأنه من أكتر الأشكال اللي بتيجي في امتحانات نص السنة على مستوى إدارات مصر كلها التعليمية. تمام؟ في الشكل اللي قدامي ده س ه بيوازي ص ع عشان في هنا سهم وفي هنا سهم. هل بقى السين ص هتوازي اللام ع؟ هل ده هيحصل ولا لا؟ تعال اما نشوف. قال لي اول حاجه اوجد قياس زاويه ص. هات لي قياس زاويه ص ده اهي. وبعد ما تجيب ص شوف بقى اسال نفسك السؤال ده، هل الصاد س ده بيوازي العين لام ده؟ وايه السبب اللي هيخليهم يوازوا بعض لو هما بيوازوا بعض؟ قال لي اول حاجه يا استاذ هستغل التوازي، انا عندي هنا سهم وهنا سهم، يعني س ه بتوازي ص ع وس ص قاطع لهم، يبقى اقول له بما ان س ه يوازي ص ع وس ه قاطع لهما. هستنتج ايه؟ يا استاذ ده في حرف زد واضح اهوت، يبقى هستنتج اذا قياس زاويه ص هتساوي قياس زاويه س بتساوي 65 درجه بالتبادل. هو انت يا استاذ قلت هنا بالتبادل ليه؟ انا قلت بالتبادل عشان هنا في توازي، وطالما في توازي قول بالتبادل، ما تقوليش وهما في وضع تبادل. وهما ديت بجيبها لما اكون بثبت توازي. انا هنا ما بثبتش توازي، انا هنا بعمل ايه؟ انا هنا بستغل التوازي اللي معايا في ايجاد قياس زاويه ص. طب انا جبت ص يا استاذ ولقيتها ب 65، وجيت ركزت كده تاني في الشكل لقيت في عندي حرف يو، حرف يو اهو ماشي كده كده كده. طب حرف يو ده هو بقى انا هستفيد منه بايه؟ قال لي يا استاذ في زاويه هنا ب 65 جبتها عن طريق التبادل، وفي زاويه هنا ب 115. لو انا يا استاذ جمعت الزاويتين دول هلاقيهم بيدوني 180 درجه، وطالما مجموع الزاويتين 180 وهما في وضع تداخل اقدر استنتج ان العين لام توازي الصاد س. ومش عايز عيل ناصح منكم يقول لي ص بتساوي 180 ناقص 115 بتساوي 65 درجه بالتداخل. كلامك غلط. ليه؟ الكلام ده اقوله لو انا عندي الصاد س بتوازي العين لام، لكن ده انا عايز اثبت التوازي ما بينهم، وعشان عايز اثبت التوازي ما بينهم يبقى هجيب الصاد باي طريق او اي سكه بعيده عن التداخل، وبعد ما اجيبها اقدر بقى اثبت ان ده وده مجموعهم 180 وهما في وضع تداخل، ومن هنا استنتج ان العين لام بتوازي الصاد س. فعلا انا هنا جبت الصاد عن طريق التبادل، ولما صاد جت لقيتها ب 65 درجه، ولما جمعت ال 65 وال 115 اداني 180. يبقى اجي هنا اقول له بما ان قياس زاويه ص زائد قياس زاويه ع بتساوي 180 درجه وهما في وضع تداخل، يبقى اقدر استنتج اذا ص س يوازي ع ل وهو المطلوب اثباته. في المثال الاخير ده حبيت اجيبه بس لانه رابط لي درسين كبار مع بعض في قلب مساله واحده. في المثال ده بيقول لي هل ا ب يوازي الجيم د ولا لا؟ وخد بالك مش مديني قياسات اي زوايا، فالمسائل الصامته ديت بتبقى فيها افكار جميله. تعال نبص كده على الفكره ونفهمها مع بعض. انا عندي يا استاذ الالف باء ده اهو يقدر يوازي الجيم د لو حصل حاله واحده، لو قدرت اثبت ان قياس زاويه الف بتساوي قياس زاويه ج، ومحدش يقول لي الف بتساوي ج بالتبادل لان مفيش توازي، ده انا عايز اثبت ان في توازي. تمام؟ ازاي هقدر اثبت ان الالف بتساوي ج؟ طالما الشكل ده مثلث والشكل ده مثلث على طول دماغي تروح ناحيه التطابق. تطابق يا استاذ احنا في درس التوازي، صدقني والله هتروح للتطابق دلوقتي. لو جيت ركزت شويه في المساله هلاقي ان الالف م بتساوي الج م، دي معطيات الشكل عشان هنا في علامه وهنا في علامه. والميم باء بتساوي الميم د عشان هنا في علامتين وهنا في علامتين. وقياس زاويه الف م باء اللي هي الزاويه دي بتساوي قياس زاويه د م ج اللي هي الزاويه دي بالتقابل بالراس. يا خبر ابيض على المثال، طالما ضلعين وزاويه محصوره بينهم وضلعين وزاويه محصوره بينهم بيساووا بعض في مثلثين مختلفين، يبقى استنتج ان المثلثين متطابقين.
وطالما متطابقين يبقى قياس زاوية أ بتساوي قياس زاوية ج من التطابق، وبالتالي استنتج وهما في وضع تبادل إذا أ ب يوازي ج د. وهي دي فكرة حل المسألة. طب تعالى نكتب الحل الجميل ده وركز في اللي أنا هقول لك عليه دلوقتي. المسألة ده هي لمت لي 3 دروس في بعض. أول درس إثبات التوازي اللي احنا شغالين عليه. تاني درس التقابل بالرأس، العلاقات بين الزوايا لأن عندي زاويتان متقابلتان بالرأس. تالت درس التطابق لأن هثبت تطابق المثلثين. يبقى أول حاجة هقول له عليها هقول له في المثلث ب أ م والمثلث د ج م، ولازم أراعي ترتيب الرموز عشان ده هيساعدني في إيجاد الزوايا المتساوية بسهولة. فيهما واعمل القوس بتاع شروط التطابق 1 2 3. رقم 1 يا استاذ م أ بتساوي م ج، م أ بتساوي م ج. رقم 2 م ب بتساوي م د، م ب بتساوي م د. رقم 3 قياس زاوية ب م أ، ب م أ هتساوي قياس زاوية د م ج، د م ج. واكتب له جنبها كده او تحتها بالتقابل بالرأس، اقول له هي دي تساوي ديت منين؟ ايه السبب اللي خلاهم يساووا بعض؟ يبقى اذا المثلث ب أ م يطابق المثلث د ج م، وينتج ان ايه اللي هينتج؟ هينتج ان قياس زاوية أ ده ايه؟ هتساوي قياس زاوية ج. قياس زاوية أ بتساوي قياس زاوية ج وهما في وضع تبادل، يبقى استنتج إذن أ ب يوازي ج د، وهو المطلوب إثباته. أتمنى تكون الأفكار بتاعت إثبات التوازي وضحت معاك وفهمت كده التوازي بشكل كامل ومكمل، والموضوع بقى سهل معاك. جه دورك حل تمارين على قد ما تقدر، على قد ما تقدر حل. حب الرياضة هتحبك، وكتر حل التمارين هيحببك في الرياضة وهيشغل دماغك أكتر وأكتر. أتمنى أكون فهمت درسك كويس، وأتمنى أن يكون ربنا وفقني أن قدرت أوصل لك معلومة أو أفيدك بشرح درس النهاردة. ذاكر واهتم كتير عشان تقدر توصل للهدف اللي أنت بتتمناه، وتعلم نظام معين في مذاكرة الرياضيات من دلوقتي عشان هينفعك في كل السنين الجاية. على قد ما تقدر حل تمارين، ده أفضل نظام لمذاكرة مادة الرياضيات. وخليك فاكر دايما مع رياضيات مصر هتفهم رياضيات، هتفهم رياضيات. دمتم في أمان الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.